مساء الخير والعافية مرة لوخ، مشتاقة لكم جدا، مشتاقة نسولف، وعندي هواي review ات يعني اشوفكم اياها واشرح عنها، بس والله ماكو وقت، حقكم علي واني مذنبه واتحمل العقوبة تعطوني اياها. طبعا من يوم غد راح نسوي خصومات ايش قد عموري؟ 30% بمحل همسة فاشن من يوم غد، 30% على كل البضاعة الموجودة بالمحل، جنط، shoes، اجلكم الله، اكسسوارز والملابس الرسمي والكاجوال وكل شيء موجود، خصم 30% وتدللون، هذا طلبكم وتشلعون عيني. راح انزلكم سناب المحل ضيفوه، وايضا توصيل مجاني لمدة اسبوع من يوم غد من شركة السالم. شكرا لشركة السالم، راح انزل لكم الكارت مالتهم، هم هنا موجودين ب 14 رمضان. شكرا لهم لانه جربتهم بالتوصيل السريع وبالضمان وضمانهم. يما فديت الجوره، احلى جيران يم محلي page كليتشه. دزيت منونه عليهم قلت لها قولي لها ماما السلام عليك، تقول ايش طابخه حار. هاي بالنسبة للرجيم. عمر ايش بيك عمر؟ اعصابك كلها من الماعون. عافيات عمري. طيب لو لا امانة الله عاشت ايديها.